دكتور أمل، مرحبا بك في قناة مومن تي في. مرحبا بك سيدي، الله يبارك فيك. ودعنا الخريف، دخلنا في فصل الشتاء، وكنعرفوا ان فصل الشتاء كيكثروا فيه النزلات ديال البرد، وبنادم ما كيبقاش كيفرق ما بين غير ضربو البرد ولا الرواح ولا داك الرواح الزكام الكبير، فيه ديك الانفلونزا، فيه شنو الفرق بيناتهم؟ كيفاش يمكننا نفرقوا ما بين الغيوم وما بين وي دونك كما شرفتي وقلتي كاين لو روم اللي هو داك الرواح اللي حنا كنسميوه الرواح، والزكام اللي هي لا غريب او لا مرض الانفلونزا بالضبط. وهادو بجوجهم ناتجين على فيروسات، ولكن لو روم ولا غريب هما جوج مجموعات ديال الفيروسات اللي كومبليتمون ديفيرون، اللي هما مختلفين. لا غريب عندنا فيروس ديال الانفلونزا، واللي بالضبط اللي كيكون منتشر بالضبط عندنا الا و بي، وكاين انواع اخرين مي الا و بي هما اللي تيكونوا، و ا اللي كتكون اكثر خطوره شويه. بالنسبه للروم كاين بزاف ديال مجموعه كبيره ديال الفيروسات، مي كتكون اقل حده. بالنسبه لحاجه اخرى لو روم اوسي فكيقيس لنا غير الانف والحنجره، في حين ان لا غريب فها كتقيس الانف والحنجره وحتى لي فوا ريسبيراتوار التحتانيين. دونك بلوز او موان هذا زايد على هذا الشيء الاعراض تقريبا هما كيتشاركوا في نفس الاعراض، غير هي الحده ديالهم كتختلف والمده كتختلف. فبالتالي لا في الروم ولا في لا غريب فغادي نلقاو مثلا الحراره مرتفعه، غنلقاو السعال، غنلقاو الام في المفاصل وفي الجسم، غنلقاو التعب، غنلقاو الام في الراس، غنلقاو ايترنيمون كما حنا كنسميو العطيس، غنلقاو بعض المرات في المهم سليان الانف اوسي، غنلقاو الام في الحلق. هادو كلهم كنقدروا نلقاوهم ولكن باختلاف. بمعنى مثلا لا غريب غتكون الحراره مرتفعه اكثر، يعني غنلقاو حراره ما بين 38 ونص درجه حتى ل 40 درجه، في حين ان في لو روم غتلقى حراره ولكن مثلا 37 ونص 38، مي ما غتلقاش هذيك الحراره المرتفعه ديال لا غريب. هذه اول حاجه. في لا غريب في لا غريب الم الراس كيكون صعيب، تيكون شويه حاد، تيبان دغيا، في حين ان في لو روم تيكون حتى الا كان تيكون هي قليل، مي حتى الا كان تيكون بحده قليله. والسي السعاله كتكون في الحده ديالها اكثر في لا غريب، قليله في لو روم، يعني كتقدر تكون، ولكن ديك السعاله اللي خفيفه ماشي بحال في لا غريب، واللي كتبان انستانتاني، يعني ان ديبي سودان في لا غريب، وكتكون شويه مجهده. لان كنا قلنا هنا فين كيفاش يفرق الانسان باش نعرف راسي واش عندي غيم ولا عندي غريب؟ هي هذه قلنا بان ديجا بالنسبه درجه الحراره في لا غريب كتكون مرتفعه 38 ونص حتى ل 40 درجه. نعرف راسي راني ماشي لابد، مي غالبا دابا حنا اون فيت بحال غادي نجمعوا كاع لي سيمبتوم ولا هذيك لا سيمبتوماتولوجي كلها elle va nous orienter واش اون غريب بلوز او موان ولا ان روم. مي تقريبا حتى ليطا جينيرال في لو روم كتلقى لا بيرسون ماشي بلوز او موان بصحه جيده بلوز او موان، alors que في لا غريب لا بيرسون يعني المريض كيجي يعني فريمون لا فاتيغ، لا بيرسون كتقول انا مدكدك عيان، الم في المفاصل حاد، الم في العظام، الم في الراس، درجه الحراره مرتفعه 38 ونص حتى ل 40، السعاله مجهده، اوسي الالم في باغ كونطخ لي زيترنيمون يعني العطيس كنلقاوه اكثر في الرواح العادي على لا غريب. هذه من جهه. حاجه اخرى عاوتاني بالنسبه لسيليان الانف تلقاوه اكثر في الرواح على لا غريب. الام ديال الحلق نقدروا نلقاوهم بجوج. كاين واحد الخاصيه اخرى هي بالنسبه للاطفال. الاطفال كنقدوا يكون عندهم الرواح او لا وي هذا اللي بغيت نسول، واش هاد لا غريب وهاد الرواح كيصيب الكبار كيف كيصيب الصغار؟ كيصيب الكبار والصغار، غير هو الصغار عندهم واحد الخاصيه انهم غايجيهم اكثر الم في البطن، دي فوميسمون يعني الرغبه في التقيؤ ولا كاريمون التقيؤ، وبعض المرات اسهال.
فبالتالي كنكون عندنا بلوس بحال ان تابلو غاستريك الوغ كو راها في الاصل مرض ديال لا غريب او وهذا، وكيكون بيان سور السيلان ديال الانف كيكون مصاحب ليه. هادو بلوز او موان اعراض ديال الرواح وديال لا غريب اي لو روم. قلنا بان تقريبا نفسهم، غير الحده اكثر في لا غريب، وبيان سور ان السيلان ديال الانف تيكون في لو روم اكثر و سي بلوس الخطوره ديال لا غريب ان بو كثر، سي نورمال. و ان ميم طون كيختلفوا aussi حتى في المده. يعني مثلا الرواح تقريبا 7 ايام غادي يمشي، لا غريب تقدر تاخذ من 7 ايام حتى ل 15 يوم. ما كنحتاجوش ناخذوا الانتيبيوتيك فيهم بجوج، لان كيف ما قلنا سي دي فيروس، مرض يعني سي ان فيروس. من بعد غادي نشوفوا الحالات اللي غنقدروا نحتاجوا الانتيبيوتيك. دونك في هذا المرض بجوج ما كنحتاجوش كاريمون دي انتيبيوتيك. شنو كنديروا؟ سي لو روبو، اهم حاجه هي الراحه، و ان تريتمون سيمبتوماتيك، يعني التريتمون ديال الاعراض يعني مضاد الالام ومخفضات الحراره. اي بيان سور نقدروا نكملوا بفيتامين سي وبحوايج اخرين. مي وي الخطوره ديالهم كنسمعوا على ان الغريب يعني كتقدر تقتل اكثر من الفيروسات الاخرين، وكنشوفوا انه بزاف الناس كيمشيو ضحيه. كاين هذا الشيء فعلا؟ وي. من بعد علاش الى هنا غادي نطرقوا على شنو نديروا. يعني قلنا بان خصنا الراحه وخصنا سي ان تريتمون سيمبتوماتيك. هادو بالنسبه كاملين. دابا شكون اللي خصو يتجه لعند الطبيب ديالو، لو ميدسان تريتون ديالو سيستيماتيكمون، لان حنا متفقين ماشي اي واحد غيجيه الرواح غادي يمشي عند الطبيب. انسان بصحه جيده ما يحتاج. امتى الانسان خصو غير يمرض ولا يحس براسو جاتو هذيك النزله غادي يمشي عند الطبيب؟ هما الناس اللي معروفين بان عندهم امراض مزمنه. يعني مثلا مثلا ان ازماتيك كرونيك اللي عارف راسو بانه عنده لازم، ان ازم اللي صعيب كلاسي صعيب، اللي كنسميهم حنا لي بي بي سي او، هذوك الاشخاص ولا المرضى اللي تيكونوا سورتو كيكونوا دخنوا مده طويله، فبالتالي كيأثر على الجهاز التنفسي ديالهم بالاخص الرئتين. فهادو ما خصهمش يعكزوا على راسهم ويتصلوا الطبيب ديالهم. اوسي الاشخاص اللي عندهم السكري، اشخاص اللي عندهم امراض القلب وبما فيهم ارتفاع الضغط الدموي. اوسي عندنا الاشخاص اللي عندهم ضعف في المناعه، سواء مكتسبه او لا اكيز او لا خلق. الاشخاص aussi اللي عندهم السمنه، اللي عندهم السكري، هادو تقريبا كاينين. زيد على ذلك الاشخاص المسنين، يعني شخص عنده فوق من 65 عام، فانا في نظري يستشر الطبيب ديالو. كان الرواح ولا كان من الاحسن. الحاجه اخرى، لان هادو هما الناس اللي قدوا اللي هما اكثر عرضه للمضاعفات، دونك من الاحسن يستشروا الطبيب. زيد على ذلك لا فام انسانت، المراه الحامل تستشر الطبيب ديالها، لان ما تقدر تاخذ اي دواء هكذاك، لان راها حامل خاصها تاخذ دواء. الاطفال لا نقاش، خصوصا الرضع، يعني ارتفاع درجه الحراره عند الرضيع خاصنا استشاره عند الطبيب. هنا كتوقفني وحنا انت كتعرفي دكتوره امل انه الدواء ديالنا والمواد ديالنا ولاو الجيران، وانا ضربك واحد دير نخينزه دير، وما كنعرفوش كما قلتي شنو اللي عندنا وشنو اللي ممكن، وكنتجنبوا اننا ناخذوا استشاره طبيه اللي ربما هي تفيدنا اكثر. واحد النصيحه في هذه المساله الله يرضي. هي كيف ما قلنا، الناس اللي خصهم لابد استشارات طبيه لابد. يعني هذيك لا بروميير ليست اللي قلنا ديال الناس اللي عندهم امراض مزمنه، المراه الحامل، الاطفال، الناس اللي هنايا كيسكنوا في لي هوم، يعني اون انستيتيوشن. هاد الاطفال الصغار الرضع هادو كلهم خصهم استشاره طبيه. ابخي الا بغى يعاون بشي حاجه يعاون، ولكن عاوتاني هاد الناس اللي كيكون عندهم امراض مزمنه ما نساوش بان مثلا تكون عندهم اوسي، لان من بين الامراض المزمنه تكون اوسي مشاكل في الكلى، مشاكل في الكبد. هادو كلهم تما كيحتاجوا استشاره طبيه، بمعنى ان ما نقدوش نلعبوا نابورت كيل بلانت.
بيان سور من بعد غادي نجيو شنو نقلو ياكلوا ولكن ما يمكنلاش نلعبوا باي بلانت لان ما نعرفوش التاثير ديالها على الكبد ولا على الكلي en quelque sorte. Oui, exactement. Oui, exactement. دونك هادو هما الاشخاص اللي خصهم استشاره طبيه فوريه. من بعد شخص عادي مرض برواح او لا غريب امتى خصو يمشي عند الطبيب؟ حنا لان قلنا بان لو روم ان سامبل روم 7 ايام صافي الحمد لله لا بيرسون كتبرا. ابري 15 جور ماكسيموم بالنسبه لاغريب بعض المرات كيوقعوا مضاعفات. شنو بحالاش؟ يعني مثلا حتى بدات كتهبط لنا الحراره وارتفعت اولا الحراره ما بغاش تهبط يعني هذا كيعني بان راه كاين اون سور انفيكسيون بكتيريان يعني هنا فين غادي نحتاجوا الانتيبيوتيك يعني ولا تعفن ديال يعني بحال سي اون بكتيري اللي كيسغريفي لهذا الفيروس وغتعفن لينا هنا الحراره ما غاديش تنزل وسي مثلا الشكل ولا لاسبي ديال السيلان ديال الانف غادي يتغير يعني في الاول تيكون مثلا ترانسبارون يعني يبقى ترانسبار شفاف كيبدا حتى كيولي شويه مايل الصفور حتى للخضوره فهذا ان سين ديال التعفن اوسي ملي كيبداو هذاك السيلان كيكون مايل للخضوره كيكون مصاحب اوسي بالام سورتو في الجبهه وهنا اللي كي بلوز ما غيوجه لنا السينوزيت وكيجي عندك الشخص كيقول لك انا مني مثلا غنبغي نصلي كيضرني راسي او مثلا ملي كيبغي يتحنى فتيكون عنده الام هنا وهنا هذا خصو يمشي يشوف الطبيب ديالو. مني مثلا السئله كتفوت 10 ايام ولكن كتولي عامره انتو غراس و ان ميم طون اللون ديالها كيتغير وسي كيولي مايل للخضوره حتى هي هذا لابد خصو استشاره طبيه. الاطفال من بعد يومين او ميم طون استمر عندهم الم في الحلق وارتفاع الحراره دونك هادو حتى هما خصهم لابد يمشيو عند الطبيب. دونك بلوز او موان هادو هما الاشخاص اللي يعني نورمال مني كطول المده ديال الاعراض اولا كيتغير الشكل ديالهم هذا خصهم استشاره طبيه. بالاضافه مثلا جوستومون صعوبه في التنفس كتولي النهجه ميم او ريبو سي حتى هادو سي دي انديكاسيون ديال ان الشخص يمشي يستشير الطبيب ديالو. انا في حال انه الانسان تصاب بالرواح او بالزكام وبرا منه ولكن الكحبه ما بغاتش تمشي بحال شنو واش كيكون باقي التعفن؟ وي لا الا كانت هذيك الكحبه اللي صغيره حيت بحال سي اون ايريتاسيون يعني بحال غير التهاب الكحبه اللي غير بحال ايريتاتيف هذيك كتقدر تبقى حتى 6 سمان هذيك ماشي مشكل. الا بقات عامره ولات مايله للخضوره هذيك اللي خاص تمشي. وي اما اون تو اللي هذا مي المهم مزيان في لاغريب وفي الرواح هي اننا نشربوا الماء مزيان لان الماء بيان سور بوتيت غورجي على طول النهار هذا كيساهم انه كيرطب لا ميكوز يعني المخاط ديال الانف وديال السكريسيون كيرطبهم و ميم طون حتى داك الاحتقان وهذا تيرطب فالماء مزيان بزاف. وبيان سور من غير الماء راه كاين حتى مثلا لي تيزان اللي غنقدروا نشربوهم مثلا دي سوب بريباري على ميزون. وي وي دابا شويه هنايا في حالات الاصابه ديالنا واش علينا اننا نتجنبوا ما نمشيوش مثلا الدراري للمدرسه ما نمشيوش حنا للعمل ديالنا للناس اللي عايشين معنا كيفاش نتجنبوهم؟ واش هادشي ضروري واش هادشي معدي؟ وي سورتو لا غريب معديه ومعديه بزاف يعني اول حاجه جو بونس كو الكوفيد فهمنا هادشي مزيان يعني حتى اللي كنا كنتغاضاو عليه في لا غريب شحال هادي دابا فهمنا بان هاد الامراض وهاد الفيروسات كتنتقل بسرعه بزاف يعني اول حاجه غسل اليدين حاجه طبيعيه وبديهيه. غسل اليدين هي اهم حاجه لان هي لا بروميير بارير وحتى الا كنا شكينا بان واش يدينا نقين ولا لا خصنا نتفاداو اول حاجه اننا نقيسوا العين والانف والفم بهم. ثاني حاجه نتفاداو لو كونتاكت مع الناس اللي قلنا قبيله اللي تيكونوا يقدوا يديروا لنا مضاعفات بسبب لا غريب دونك نتفاداو الاختلاط معهم نتفاداو اننا نقربوا لهم هذاك السلامات والتعناق نتفاداو كليا.
دونك وي خاصنا نتجنبوا الاطفال الصغار حتى هما، لان حتى هما قلنا بانهم عرضه اكثر لي كومبليكاسيون. دونك ان بيبي نسلم عليه ونبوسوه في الوجه في الحنك، فهذا الشيء خاصنا نتفاداو كليا. يعني ملي كنعطس انا في وي اوسي في الترام في اوسي لا لا تيس جو بونس كو دابا كلشي دابا افيك لو كوفيد الحمد لله ولا تيفهم بان نقولوا الكوفيد جا كيربي لان كنا كنستخفوا شويه بلا غريب ولو روم، وكنا كنستخفوا بان راه يمكن لينا نعاديو ناس اللي هما لو تعاداو حياتهم تكون في خطر. دونك يعني راه ماشي حيت راه لا غريب راه حتى هي كتقتل بعض الناس، سورتو بحال داك الناس اللي قلنا قبيله اللي عندهم امراض مزمنه، اللي عندهم مشاكل في الكلي، مشاكل في الكبد، مشاكل في الرئتين. لو تعادى راه صعيب اللي دونك خصنا نتعلموا اننا منين نعطسوا في ان موشوار نلوحوه، ماشي غنعاودو نستعملوه. الا غنسالوا في هنا ماشي في الايد، لان باش الا بغينا نسلموا ما غاديش نعاديو. دونك سي ان بو هنا في الكوفيد خرجوا لنا الماسكات. علاش ما كناش نتوما كاطباء علاش ما كنتوش كتنصحونا مثلا ملي كيكون واحد عنده غريب يدير الماسك؟ وما كانش هذا الاشاعه، ما كانش بزاف. كنا كنشوفوا سي فغي في الدول الاسيويه كان عندهم منتشر اكثر، سورتو في هذوك الاوبئه اللي كان كيجيهم، فكانوا هما بلوس نقولوا ايدوكي على سا. هنا وي ترباو على هاد على ان اون كا ديبيديمي لي ماسك مهمين بزاف. هنا دابا عادوا لينا سورتو مع الكوفيد كنحميو نفسنا ونحميو الاخرين. حاضر دكتوره امل، كنحميو الناس وكنحميو الاخرين. كنشوفوا واحد العدوى ربما ما كايناش في السؤال ديالنا اليوم مع الكوفيد وكل شيء، والانسان كيكون مروح ولا ملي كيسالي من الماسك كيلوحوا في المكان. لا يعني جو بونس راه يمكن دابا حنا علينا دابا عامين، حنا دابا في الكوفيد تقريبا ولا عام ونص من مارس 2020. جو بونس تعلمنا بان الماسك الى حيدنا غنحيدوه غنعملوه في خنشه الميكا ونحسموها وهنلوحوها. اما ان سي ان غدير الماسك وتلوحوها هكذا اكثر ما هي في هذا ف صعيب شويه. واش كنعرضوا نفوسنا للرواح او للزكام لاننا كنكونوا دافين وكنخرجوا معرين، او لا كنكونوا خرجنا مغطي روسنا وعاود عرينا عاود؟ واش هاد الاسباب؟ وي هنا غادي يجي واحد هنا بلوزوما غيكون واحد النصائح ديال كيفاش نتفاداو نطيحوا فان طوم مالاد من لو روم ولا غريب. يعني هما نصائح اللي كتبان بديهيه ولكن مزيان واحد يذكرها. يعني واحد خصو يعرف كيفاش يلبس في الشتاء. يعني راه كتبان بديهيه ولكن راها مهمه خصوصا الاطفال الصغار. يعني مثلا ان مونطو يعني كبوت سخون، حوايج ديال الصوف، دي بونطالون او شي حاجه ديال في الرجلين اللي تكون طويله، دي شوسور اوسي ادابتي. بيان سور فاش كتكون الحراره هابطه بزاف وفاش كيكون الثلج، لي بوني لي شارب ولي لي غون هادو ضروري مهمين. هادشي علاش؟ لان باش كنتفاداو اننا الجسم يضيع الانرجي ديالو في انه يسخن عوض ما يدير المناعه ديالته. هذه حاجه. ثاني حاجه كيف ما قلنا قبيله اليدين، النظافه ديال اليدين صافي ما نبقاوش نهضروا عليها، لان في الدين ديالنا اكزاكتومون فيما ندخلوا داكشي يعني ندخلوا من الزنقه نغسلوا يدينا، بغينا ناكلوا نغسلوا يدينا، كنا كنديروا شي حاجه وهذا سالينا منها نغسلوا يدينا، كنا شاكين في يدينا ولا كنا على برا وما لقيناش كيفاش نديروا او موان نتفاداو الانف والعينين ولو بورتور ديال لا بوش بلوز او موان. اوسي كتجينا المنزل النظافه اليوميه المعتاده مهمه بزاف. التهويه ديال البيت حتى هي مهمه. الحفاظ على واحد الدرجه ديال الحراره ديال المنزل تقريبا 23 درجه، يعني المنزل ما يكونش بارد بزاف وما يكونش سخون بزاف، جوستومون كنتفاداو هاد لي كورون دير وكنتفاداو هاد لي شونجمون دو تمبيراتور اللي هكذا كيكونوا بروسك. زياده على ذلك لاكتيفيتي فيزيك، الحركه البدنيه فهي مهمه. علاش؟ لان ملي كنتحركوا فالجسم حتى هو كنعاونوا الجسم انه يقوي المناعه ديالو ويتقوى. زائد على هذا الشيء عندنا وسي النوم، الراحه.
الراحة مينيموم عندنا 8 سوايع 8 سوايع. ماشي جوج الصباح نعسو 3 ونقول رانا غنعس 8 سوايع. نو، ان سوماي ريباراتور، يعني نعس مع 10 الليل 11 الليل ونعس 8 سوايع ديالتي ونفيق بكري، خير لي من انني ماشي تنعس مع جوج نو الصباح ماشي ولا نعس ثلاثة جوج وتقول راني 3 لا. نعست 8 نو سوايع. نو، تنعس بكري هذيك ماكسيموم 11 واحد 8 ديالتك، سيتادير ان سوماي ريباراتور. يكون نعاس مقاد، نتفاداو لي نوي بلونش ما امكن، لان النعاس راه هو اللي كيعاون اوسي الجسم انه يقوي نفسه بنفسه. زائد على هذا الشيء تغذيه منتظمه، تغذيه صحيه، ان ريجيم اليمونتير اللي يكون متنوع غني بالخضر بالفواكه، خضر وفواكه اللي اوسي اللي غادي يعطيونا موسميه، واللي غادي يساعدوا اننا يعطيونا المواد المهمه لينا، خصوصا فيتامين سي. ما نساوش اوسي لا سوبليمونطاسيون فيتامين دي، ما نساوش ما ناخذوهاش في الفصل الشتاء، خصوصا في البلدان بحال هكذا، بحال بلجيكا بحال فرنسا، ما نساوش نديروها. دونك تقريبا هادو هما النصائح بالنسبه الى بغينا نتفاداو هذه. من جهه اخرى بالنسبه لهذاك الجروب اللي تكلمنا عليه ديال الامراض المزمنه، النساء الحوامل، الاطفال الصغار اللي من 6 شهور حتى ل 18 عام، اللي كيكون مضطرين انهم ياخذوا لاسبيرين. زائد الناس اللي كيعملوا في الصحه، زائد الناس اللي كيكونوا في لي انستيتيوشن او اللي خدامين في لي هوم، خدامين في هذا. زائد الناس اللي مثلا ما عندوش هاد الشروط، ولكن مثلا ساكن معاه باه او مو كبير، ساكن معاه ان انفون عنده ما كملش 6 شهور، ساكن عنده شي واحد اللي عنده مرض من هذوك الامراض المزمنه هذا، فهادو كلهم كنصحوهم انهم يديروا الفاكسيناسيون. يعني اون فوا كتحل الحمله ديال التلقيح في كل بلاد، وكل واحد يستشر يسول امتى كتكون الحمله ديال التلقيح ديال لا غريب، يسول امتى كيبدا الحمله ديال التلقيح. جينيرالمون كتكون قبل من الفصل ديال الشتاء، واحد كيمشي يلقح نفسه. دونك هادو بلوز او موان الاشياء اللي واحد خصهم يديروهم. هنا بالنسبه للتغذيه، ذكرتي التغذيه، شنو هما؟ لان كنسمعوا بعض المرات ملي كيولي المرض بنادم كيقول له دير له واحد السويبه سخونه، دير له واحد الحريريه سخونه. انتم كاطباء شنو الوصفات اللي كيمكن لكم او الوجبات اللي كيمكن لكم تنصحوا بها المريض اذا جا وكان يعني في حاله اللي كتشدوا ديك التبوليشه وديك الرعده؟ كنعرفوا ان الجسم كيولي خصو طاقه. دونك ديجا بعدا اول حاجه اللي هي كتبان سهله، ما هي راه ما خصناش نسوها، هي شرب الماء. يعني ما خصنا الماء ضروري. يعني ديجا احنا كشخص عادي خصنا نشربوا الماء، لان جينيرالمون كنساو نشربوا الماء في فصل الشتاء، لان ما كنساوه. دونك لا وحنا مرض ولا وحنا صحاح ما خصناش نساو شرب الماء. بيان سور نقدروا نوعوا بحوايج اخرين، يعني لي تيزان اللي حنا كنعرفوا كاينين دابا دي تيزان اللي هما دابا في لي بارافارماسي اللي موجودين، اللي تيكون فيهم خليط من باغ اكزومبل الحامض والسكينجبير، العسل الحر، كتلقاهم موجودين. او تقدر انت تبريباري هاد الخليط انت براسك. مي اون ميم طون هادشي كامل انا بعض المرات كنخاف من هذا، لان بعض المرات كتلقى مثلا ماشي كلشي يقدر ياخذ سكينجبير باغ اكزومبل، ماشي كلشي مثلا بحال دابا غير العسل براسو راه ممنوع للاطفال اللي عندهم قل من عام. يعني انا كنصح بان يكون استشاره طبيه اوكا باغ كا، لان الا غنعطيو وصفه نخاف هاد واحد ياخذها واحد. خاصه هاد القضيه اللي ذكرتي ديال العسل كيوقع فيها مشكل، ان الرضيع الصغير كيكون باقي ما عندوش، كيكون قل من عام، كيقول لي دير لي واحد شويه ديال العسل في لا العسل ماشي قبل من عام. العسل ماشي قبل من عام. دونك الرضاع يعني نجنبوه. دونك هادشي ما يمنعش اننا ناخذوا شربات سخانين. يعني اون فيت كنوعوا الاشكال اللي الواحد يقدر يتغدى بهم. يعني مثلا الشوربه راه غيكون فيها الفيتامينات، غيكون فيها الالياف، و ميم طون غيكون فيها السوائل اللي غادي يدغطي الجسم ديال الواحد، و ميم طون غادي تنعشوا تغديه. ختام هذه الحلقه غادي نعاودوا نعطيو النصائح اللي نختموا بها دكتوره امل لكل المصابين والعائلات ديالهم، باش ما يكونش عندنا واحد تصاب ويوليو عندنا 10 مصابين في الدار. وي دونك اللي عنده
اللي يشك في راسو بان فيه الرواح ولا لا غريب يتفادى الناس اللي عزاز عليه واللي غيخاف عليهم. يعني مثلا اولا الرضع سورتو قل من 6 شهور يعني نتفاداهم. يعني حتى هذيك العاده ديال ان انفون ان بيبي نبداو نبوسوه في الوجه وقريب جده كيفاش ما يمكنش الحفيد لكن مثلا الجديده كاينه مثلا حيت دي فوا كتلقى لو كونتاكت بزاف سورتو من البراني. بعض المرات انا دي فوا كنستغرب كتلقى واحد براني يقدر يكون فيه مثلا اخباس، يقدر يكون فيه مثلا جا فيه اون غريب ولا شي مرض اخر وكتلقى غيقبط ان بيبي صغيور. انا هذه كتجيني شويه صعيبه سورتو قل من 6 شهور. الشهور نتفاداو لو كونتاكت معهم. خلاص الا كان عندي اعراض وشفت راسي بانني عيان نبعد على الاشخاص الصغيورين، نبعدوا على الناس اللي كنا هم اللي عندهم الامراض المزمنه. المراه الحامل حتى هي لان تقدر لو مرضات نتفاداو. يعني لان المراه الحامل علاش؟ لان حتى الدويات كاين ماشي كاع الدويات نقدروا نعطوهم المراه الحامل. دونك المراه الحامل ال دو سو بريزيرفي و بريزيرفي سا سونتي لهذاك البيبي اللي هي عندها. يعني ما محتاجاش تضيع الانرجي ديالها. اكزاكتومون الوباء اكزاكتومون ترونات القضيه. نعم باقي شي مسائل وي الفاكسيناسيون اوسي كما قلنا نعاودوا نقولوا الفاكسيناسيون بالنسبه للاشخاص اللي فوق من 65 عام، الاشخاص اللي عندهم الامراض المزمنه اللي مثلا امراض في الرئتين، اللازم او مرض الضيق الربو، الامراض ديال الكبد الكلي، الامراض ديال الديابيت يعني السكري، السمنه، امراض القلب والشرايين بما فيهم تنسيون ارتيريال يعني ارتفاع الضغط الدموي، الامراض يعني حتى ضعف المناعه المكتسبه او الاندويت. بالنسبه للاشخاص وسي المراه الحامل عندنا وسي الاطفال الصغار واللي عندهم كما قلنا بانهم عندهم لاسبيرين كيداواو افيك اسبيرين. عندنا اوسي بيان سور الطاقم الطبي كله والناس اللي فليهم ولي ميزون دو ريبو. زائد ان واخا انا مثلا ما داخلش في هاد لي كريتير ديال هاد الجروب الاول والثاني، انا الا كان عندي شخص مريض في الدار، راجل كبير، راجل مسن، امراه مسنه عنده امراض مزمنه، من الافضل انني انا نلقح راسي او لا كان عندي ان بيبي قل من 6 شهور. وحنا اذا كان عندنا مثلا كما قلنا واحد الانسان كبير معنا في الدار او واحد الانسان صغير وتصابيت، واش نعزل راسي انايا في واحد البيت نكون مهني باش ما نقيسهمش؟ جو بونس كو ماشي بحال الكوفيد، غير هو نتفاداه ماكسيموم، ما نقربش. بيان سور غنكون انا كنحافظ بيان سور لا كنت في هذيك الوقيته كيبغيو يعنقوك هادي وي الدراري صغار سي با كاف. انا سورتو كنخاف مثلا على الناس كبار وان بيبي ان تو بوتي بيبي هو اللي مناش تخاف عليه. مي بيان سور هذيك الساعه حنا غادي نحافظوا على نظافه اليدين، هذه حاجه ضروريه. كنشكرك كثير دكتور على هذه الحلقه المفيده واللي جات في الوقت ديالها مشاهدينا الكرام. غير قبل ما نقول لك مسلمه، يعني الفواكه تكلمنا قبيله على الفواكه وغادي تفوتني هذه النقطه. الحمد لله يعني ربي سبحانه وتعالى حبانا بواحد المجموعه ديال الفواكه اللي هي في هذا الوقت المندرين، الليمون، الرمان، يعني واش نكثروا؟ وي بيان سور. وما نساوش وسي الخضر اللي غنيه بالفيتامين سي. يعني كاينين سي فري، كاين حنا دائما كنعرفوا بان المندرين البرتقال ولا المندرين او الحامض البومبلوموس الرمان هادو كلهم غنيين، ولكن راه حتى الفلفله الحمراء والصفراء راه هي غنيه بفيتامين سي. الا درناها في اون سالاد، درنا غنديروا سالاد مثلا مطيشه فلفله خضراء فلفله حمراء فلفله صفراء ولحم معدنوس حتى هو الي ريش ان فيتامين سي. يعني راه الفيتامين سي الكاسيس اوسي الي ريش ان فيتامين سي. مي بيان سور حنا غنهضروا على التغذيه ديالنا اللي كنعرفوها حنا. يعني فلفله الى غير درنا الشلاطه ديالنا العاديه المغربيه وغنديروا غير فلفله خضراء الفلفله الحمراء ديالنا ما نشويوها ما والو، نخليوها هكذاك طريه ونديروها في مع المطيشه حيت باش كرو باش حيت الفيتامين سي كتقلل الا كتمشي كاع مع لا كويسون. دونك من الاحسن نخليوها خضراء وغادي نرشوا عليها زيت العود ومع المعدنوس فوق منها، راه سي لارجومون سوفيزون. من بعد ملي غناخذ ديسير ديالي فيه الميليمون المندرين وداكشي ديال لي فروي ديال لا سيزون، فبيان سور غادي يكون عندي الكميه اللي محتاج الكافيه ديال الفيتامين سي الكوتيديان. كثير كما قلت الحلقه جات في الوقت ديالها وفي المناسبه ديالها اللي احنا الان نعيش فصل الشتاء وحتى
نجنبوا أنفسنا مشاهدينا الكرام متتبعي قناة ومن تيفي، نجنبوا نفوسنا هاد النزلات ديال البرد، ناخذوا بالنصائح ديال الأطباء. وحنا كنعيشوا في واحد الظروف اللي هي صعيبة، الكوفيد على الرواح على الزكام، يعني نحاولوا أننا نحميو نفوسنا ونحميو الناس اللي حيطين بنا. إلى حلقة أخرى بحول الله. شكرا كثير لك دكتور أمل.